بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن وليك لحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آله في هذه في كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه برحمتك يا أرحم الراحمين يا الله. عليك يا حبيب الله. السلام عليك يا أمير المؤمنين علي بن أبي طالب مسيح رسول الله. السلام عليك يا فاطمة الزهراء سيدة النساء العالمين. السلام على الحسن والحسين وتسعة المعصومين من ذرية الحسين جميع شهداء كربلاء ورحمة الله وبركاته. والفاتحة. Herkese buradan.